السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم جميعا. كان في قديم الزمان في مدينة الفرس وأرض رومان ملك يقال له الملك يونان، وكان ذا مال وجنود وأعوان من سائر الأجناس، وكان في جسده برص قد عجزت فيه الأطباء والحكماء، ولم ينفعه منه شرب أدوية ولا دهان، ولم يقدر أحد من الأطباء أن يداويه. وكان قد دخل مدينة الملك حكيم طاعن في السن يقال له الحكيم ذيان، وكان عارفا بالكتب اليونانية والفارسية والعربية وعلم الطب والنجوم، وعالما بأصول حكمتها وقواعد أمورها من منفعتها ومضرتها، عالما بخواص النباتات والحشائش والأعشاب المضرة والنافعة، فقد عرف علم الفلاسفة وجاز جميع العلوم الطبية وغيرها. ثم إن الحكيم لما دخل المدينة وأقام بها أيام قلائل سمع خبر الملك وما جرى له في بدنه من البرص الذي ابتلاه الله به، وقد عجزت عن مداواته الأطباء وأهل العلوم. فلما سمع الحكيم بمرض الملك أخذ يفكر في علاج لمرضه. وفي الصباح ذهب الحكيم ذيان إلى قصر الملك يونان وأخبره بأنه قد علم بمرضه، وأنه سوف يعمل بإذن الله على تخليصه من هذا المرض. فقال الملك يونان: وكيف تداويني أيها الحكيم؟ وقد جربت كل علاج ودواء ولم يزدني إلا سوء. فقال الحكيم: سوف أداويك يا مولاي دون أن تشرب دواء أو تستخدم دهانا. فتعجب الملك كثيرا وقال له: أقسم لك لو خلصتني من مرضي فسأنعم عليك بالخير الكثير والمال الوفير. عاد الحكيم إلى بيته وأخذ يحضر الدواء المناسب للملك. وفي اليوم التالي وصل الحكيم ذيان إلى الملك وطلب منه أن يلبس ثيابا رقيقة ويترك ذراعه اليمنى عارية معرضة للشمس، ويركب حصانا ويمسك بيمينه بقصبة خشبية مجوفة فيها خليط من الأعشاب، ويضرب كرة بهذه القصبة حتى يعرق تماما ويسري الدواء على جسده. وطلب منه أيضا بأن يرجع إلى قصره فورا إذا تعرق ويغتسل وينام. ولما خرج الملك من الحمام نظر إلى جسده فلم يجد فيه شيئا من البرص، وصار جسده نقيا مثل الفضة البيضاء، ففرح بذلك غاية الفرح واتسع صدره وانشرح. فلما أصبح الصباح دخل الديوان وجلس على سرير ملكه، ودخل عليه أكابر الدولة، ودخل عليه الحكيم ذيان، فلما رآه قام إليه مسرعا وأجلسه بجانبه. فلما أقبل الليل أعطى الحكيم 2000 دينار والهدايا وأركبه جواده، وانصرف الحكيم إلى داره. وبات الملك يونان مسرورا فرحا بصحة جسمه وخلاصه من مرضه، وقال في نفسه: هذا دواني من ظاهر جسدي ولم يدهني بدهان، فوالله ما هذه إلا حكمة بالغة، فيجب علي لهذا الرجل الإنعام والإكرام، وأن أتخذه جليسا وأنيسا مدى الزمان. وكان للملك وزير بشع المنظر، نحس الطالع، لئيم بخيل، حسود، مجبول على الحسد والمقت. فلما رأى ذلك الوزير أن الملك قرب الحكيم ذيان
وأعطاه هذه الأنعام، حسده عليه وأضمر له الشر. ثم إنه تقدم إلى الملك وقال: يا ملك العصر والأوان، أنت الذي شمل الناس إحسانك، ولك عندي نصيحة عظيمة، فإن أخفيتها فأكون قد جحدت إحسانك، فإن أمرتني أن أبديها أبديتها لك. فقال الملك وقد أزعجه كلام الوزير: ما نصيحتك؟ فقال: أيها الملك الجليل، قد قالت القدماء: من لم ينظر في العواقب فما الدهر له بصاحب. وقد رأيت الملك على غير صواب، حيث أنعم على عدوه وعلى من يطلب زوال ملكه، وقد أحسن إليه وأكرمه غاية الإكرام وقربه غاية القرب، وأنا أخشى على الملك من ذلك. فانزعج الملك وتغير لونه وقال: من الذي تزعم أنه عدوي وأحسنت إليه؟ فقال له: أيها الملك، إن كنت نائما فاستيقظ، فأنا أشير إلى الحكيم ضيان. فقال له الملك: إن هذا صديقي، وهو أعز الناس عندي، لأنه دواني بشيء قبضته بيدي وشفاني من مرضي الذي عجز فيه الأطباء، وهو لا يوجد مثله في هذا الزمان وفي الدنيا غربا وشرقا. فكيف تقول عليه هذا المقال؟ وما أظن أنك تقول ذلك إلا حسدا كما بلغني. قال الوزير: متى آمنت لهذا الحكيم قاتلك أقبل القتلات، وإن كنت أحسنت إليه وقربته منك فإنه يدبر في هلاكك. أما ترى أنه أبرأك من المرض من ظاهر الجسد بشيء أمسكته بيدك، فلا تأمن أن يهلكك بشيء تمسكه أيضا. فقال الملك يونان: صدقت، قد يكون كما ذكرت أيها الوزير الناصح، فلعل هذا الحكيم أتى جاسوسا في طلب هلاكي، وإذا كان أبرأني بشيء أمسكته بيدي فإنه يقدر أن يهلكني بشيء أشمه. ثم إن الملك يونان قال لوزيره: أيها الوزير، كيف العمل فيه؟ قال الوزير: أرسل إليه في هذا الوقت واطلبه، فإذا حضر فاضرب عنقه فتكفى شره وتستريح منه، واغدر به قبل أن يغدر بك. فقال الملك يونان: صدقت أيها الوزير. ثم إن الملك أرسل إلى الحكيم فحضر وهو فرحان، وهو لا يعلم بما دبر له الوزير الشرير. فقال له الملك: أتعلم لماذا أحضرتك؟ فقال الحكيم: لا يعلم الغيب إلا الله. فقال له الملك: أحضرتك لأقتلك. فتعجب الحكيم ضيان من تلك المقالة غاية العجب، فقال: أيها الملك، لماذا تقتلني؟ قال له الملك: قد قيل لي إنك جاسوس، وقد أتيت لتقتلني، وها أنا أقتلك قبل أن تقتلني. ثم إن الملك صاح على السياف وقال له: اضرب رقبة هذا الغدار وأرحنا من شره. فقال الحكيم: أبقني يبقيك الله، ولا تقتلني فيقتلك الله. فقال الملك يونان للحكيم: إني لا آمن إلا أن أقتلك، فإنك شفيتني بشيء أمسكته بيدي، فلا آمن أن تقتلني بشيء أشمه أو غير ذلك. فقال الحكيم: أيها الملك، أهذا جزائي منك؟ أتقابل المليح بالقبيح؟ فقال الملك: لا بد من قتلك من غير مهلة. فلما تحقق الحكيم أن الملك قاتله لا محالة، بكى وتأسف على ما صنع من الجميل مع غير أهله. فقال الحكيم: إن كان ولا بد من قتلي فأمهلني حتى أنزل إلى داري،
وأودع أهلي وأوصي بأموالي وأهب كتب الطب، وعندي كتاب خاص الخاص أهبه لك هدية تدخره في خزانتك. فقال الملك للحكيم: وما هذا الكتاب؟ قال: فيه شيء لا يحصى وأقل ما فيه من الأسرار. إذا قطعت رأسي وفتحته وعددت 3 ورقات ثم تقرأ 3 أسطر من الصحيفة التي على يسارك، فإن الرأس تكلمك وتجاوبك عن جميع ما سألتها عنه. فتعجب الملك غاية العجب واهتز من الطرب وقال له: وهل إذا قطعت رأسك تكلمت؟ فقال: نعم أيها الملك، وهذا أمر عجيب. ثم إن الملك أرسله مع المحافظة عليه، فنزل الحكيم إلى داره وقضى أشغاله في ذلك اليوم. وفي اليوم الثاني طلع الحكيم إلى الديوان، وطلع الأمراء والوزراء والنواب وأرباب الدولة جميعا، وصار الديوان كزهر البستان. وإذا بالحكيم دخل الديوان ووقف أمام الملك ومعه كتاب عتيق، فقال: أيها الملك، خذ هذا الكتاب ولا تعمل به حتى تقطع رأسي، فإذا قطعتها فاجعلها في طبق واسكب عليها زر الورد، فإذا فعلت ذلك فإن دمها ينقطع. ثم افتح الكتاب، ففتحه الملك فوجده ملصوقا، فحط إصبعه في فمه وبله بريقه، وفتح أول ورقة والثانية والثالثة، والورق ما ينفتح إلا بجهد. ففتح الملك 6 ورقات فلم يجد كتاب، فقال الملك: أيها الحكيم، ما فيه شيء مكتوب. قال الحكيم: قلب زيادة على ذلك. فقلب فيه زيادة، فلم يكن إلا قليلا من الزمان حتى سرى فيه السم لوقته وساعته، فإن الكتاب كان مسموما. فعند ذلك تزحزح الملك وصاح وقد قال: سرى في السم. فسقط الملك ميتا لوقته، ونجا الحكيم بعلمه وحكمته.